اهلا وسهلا، السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو هادي هنايا في ال marché ديال Saint-Denis. marché ديال Saint-Denis اللي تيكون نهار الثلاث والجمعة والحد البنات. انا البنات غادي نبدا لكم من هذا les robes هادو. انتم البنات les robes، البنات les robes واعرين البنات، 10 اورو. هانتوما هكايا les manches 3/4. ال tissu ديالهم البنات غزال، tissu ديال الصيف. هانتوما les robes هكايا طوال، فيهم في الالوان، هانتوما فيهم في هذا اللون، فيهم في الخضر، فيهم في ال bleu. شتو البنات؟ فيهم في ال rose، فيهم الالوان البنات. هانتوما كاين عاود هذا الموديل، كاين عاود هذا الموديل حتى هو غزال هكايا تاع la soie. شفتوا البنات؟ هكايا la soie. هانتوما الالوان، شفتوا البنات؟ الالوان الوان واعرين البنات. 10 الوان غزالين، 10 يورو. هنايا عاود البنات كاين عاود هذا الموديل، كاين عاود هذا الموديل البنات حتى هو واعر البنات. هانتوما حتى هما 10 يورو، حتى هما 10 اورو البنات. هانتوما الالوان هكا في الليموني هكايا، فيه في الخضر، فيه في ال bleu هكايا، في ال bleu، فيه في الكحل. حتى البنات 10 اورو. هنا البنات عندكم هذا الموديل عاود تاع les robes، حتى البنات غزالين هادو 20 اورو، 20 اورو هادو. هما هذا الموديل، هذا اللون فيهم هكا في ال orange، les couleurs واعرين البنات هكا في ال orange. هانتوما الالوان، كاين هذا اللون، كاين هذا، كاين هذا اللون هكا في الخضر حتى هو غزال، كاين هكا في ال orange. كاين هذا، هانتوما هذا الخضر عاود حتى هو غزال. هادو 20 البنات، هادو 20 اورو. هكا في الكحل، هادي في ال bleu، هكا في ال bleu غزال. واعرين البنات، 20 اورو. وهنا البنات عندكم عاود هذا لكم هنا، هادو غزالين البنات، تجي هكايا طوال، نتوما طوال البنات، فيهم هكا في البيج، فيهم في الكحل. نتوما c'est la mode cette année، نتوما الكحل هكايا لكم مينو طوال، فيهم الصديف هنايا اللي بغا يسدهم. شفتوا؟ هانتوما كيما لابسه هادي غزالين البنات، شفتوا واعرين هادو 35 اورو البنات، 35 اورو واعرين البنات، 35. فيهم même les robes البنات. هانتوما هذا الموديل هذا فيهم même les robes comme ça هكا في الكحل وفي الابيض. شفتوا البنات غزالين هادو عاوتاني tendance هاد العام. شفتوا هانتوما فيهم les gilets هكايا وفيهم les robes. هانتوما في هذا اللون هكا في البيج وفي هذا اللون في الكحل. كاين حتى هاد اللون عاود في les gilets، حتى هو غزال في هاد ال vert militaire. شفتوا البنات؟ 25 les robes، 25 les robes، 25 اورو. وانتم اللون اخر، شفتوا؟ في هاد vert pistache، شفتوا؟ واعري. 35 هما ليكم، 135. Ok, Mike. Repêche. La robe فيها حتى هاد اللون هكا في ال bleu ciel، شفتوا؟ واعرة les robes البنات، 25. هكذا في الكومينو، هاد الموديل هذا حتى هو غزال، فيه هكا في الكحل وفيه في الابيض وفيه في البيج. نتوما ها الابيض ها البيج. هذا 25، الاخر 35، هذا 25. هانتوما شفتوا الاخر la qualité تاعو ها هي، وهذا هانتوما 25 اورو، 25 اورو، وفيه في الابيض والبيج. وكاينين عاود هاد الموديل، هادي 30، 30. كاين عاود هاد الموديل هكايا، غوب طويلة حتى لتحت، شفتوا البنات؟ غزاله. هادو 30، 30 اورو البنات، شفتوا؟ 30 اورو. اللون ديالها 30 اورو les filles. هكا تاع la soie، tissu ديالها تاع la soie البنات. هنا البنات عندكم الصنادل، الصنادل البنات هانتوما اشكال وانواع، هانتوما 10 اورو حتى البنات. فيها في هذا اللون كاين ال marron، الكحل، هانتوما هاد الشكل هذا 10 يا البنات. كاين هذا الموديل، كاين هذا، هادو 8. هادو 8 البنات، هادو 8 اورو. شفتي البنات؟ La pharmacie ici, c'est Là, non. Allez, vas-y, fonce. Non, il y a du monde là, pas beaucoup. Non. هادو 8 اورو البنات، هانتوما 8 اورو. ومن هنايا Le monsieur عندو 14، 14 البنات، 14 اورو. هانتوما هاد اللون، هاد اللون هذا، هاد الخضر، هادي 15. غزالين البنات، 15 اورو. كاين هكايا les talons حتى هادو 15. Celui qui m'a dit s'il n'y a pas ça, il prend pas. فيه هكا في البيج وفيه في الخضر، فيه في الكحل. هانتوما هاد الموديل، كاين هاد الموديل 22. Il a ton numéro, Samy, toi portable. 22. كاين هاد الموديل 16. Non, इधर café भी आगे है. كاين هاد الموديل تاع الصباط هكايا. Toi téléphone. الصباط هكا transparent، حتى هما 22. Same होगा ना अगर वही लेकर आना. 20. अगर सेम नहीं होगा नहीं लेकर आना. इंग्लिश तो आता है आपको? Là c'est combien? मुझे फोन कर लेना नहीं तो. ओके. Non, attends, attends, viens. नहीं तो नहीं. هادو 10، 10 يورو البنات. Toi, quand tu es pharmacie, appelez-moi. Ok, Samy. Phone लगा लेना जो هادو नंबर पे नहीं पता 15. चलेगा तो. सही है इसका बात. 15. هانتوما زالينا البنات. هنا البنات عندكم هاد les serviettes، هادو des serviettes تاع البنات. هانتوما كاينين فيهم les serviettes، كاينين فيهم les tapis تاع الدوش تاع le bain، فيهم les tapis وفيهم les serviettes. بحال هذا راه tapis. Allez madame, 4 euros madame, 4 euros, stop 4 madame, 4 euros. هذا c'est un tapis. Allez madame, s'il vous plaît. هذا حتى هو c'est un tapis، وهادو c'est des serviettes، هادو الفوطه تاع البنات. هانتوما. Les serviettes, ألوان. les torchons, les draps, les thés, les بارين tapis, البنات، mesdames. Voilà 2 euros. madame, la thé d'oreiller et la housse de هانتوما couette. كبار 2 euros. Qui me donne 6 euros, 5 euros, tapis. 4 euros seulement mesdames. C'est pas 6, c'est pas 5. هانتوما tapis. Et c'est ouvert, vous 2 touchez la euros qualité كلشي mesdames. البنات. Du coton, هانتوما du 100% 4 euros la housse de couette. 2 euros les tapis, 2 euros les Il y a trois serviettes. couleurs. هانتوما الالوان. Les serviettes mesdames, j'ai encore Vous avez fini les tapis? Je sors encore. Et c'est combien madame? هانتوما ال tapis اخر. Deux comme ça, hein? Et une comme ça. Türkiye'de götüreceğim balkonda Dans mon. Combien ça? C'est 4 euros. 4 euros madame. Eşiniz halı koydum balkonların önüne. Halı da yıkar. Evet, bu daha güzel. Beyaz. وهنايا les peignoirs البنات، هانتوما عندهم les peignoirs هكا في هذا اللون، في هذا اللون، في الكحل، في هذا اللون. C'est combien là? Combien d'où? C'est combien? 15 euros. في هذا ال gris هانتوما 15 15 اورو يا البنات. La qualité غزاله، la qualité غزاله يا البنات، 15 اورو. عندكم هكايا les serviettes تاع الوجه البنات، هكا les serviettes pour le visage، هادو 4 ب2 اورو. Allez, 15 euros, madame. 15 euros, 15 euros, 15 euros, 15 euros. Les serviettes هكا pour le visage. Allez, allez, madame, 2 euros la pièce, 2 euros, 2 euros, 4 pièces 2 euros, 2 ب2 euros. اورو، انتم 4 pièces ب2 اورو. انا البنات عندكم هذا les robes هكايا تاع البنيتات الصغار، انتم البنات شفتوا كيف هكا في ال blanc، كاين فيهم هكا في ال rose، شفتوا سلام، في هكا في الابيض، في الكحل، في هكا في هذا الصفر. 6 euros، 6 يورو البنات. عنده عودات السراول، هانتوما السراول هكايا تاع السانتا هكايا، هادو 3 يورو، فيهم هكايا في البيج وفيهم في الكحل، هكا في البيج وفيهم في الكحل. Oui, زوينين. هانتوما هادو 3 يورو البنات، 3 يورو. كاين عودات les débardeurs هكايا، هادو 5 اورو، 5 يورو، 5 اورو البنات. هكايا les t-shirts وفيهم هذا هكايا ouvert في الكتاف، هكايا محلول هكايا في الكتاف، شفتوا البنات غزالين، 5 اورو، 5 اورو les t-shirts. فيهم هكا في ال rose وفيهم في ال blanc، هكا في ال blanc، فيهم هكا في la dentelle، هكا في الابيض والكحل. هانتوما 5. هانتوما كاينين عاود les robes هما غزالين البنات، هانتوما هكا في ال rose، في الكحل، هما les modèles وفيهم les tailles البنات. هانتوما 4 سنين حتى ل 14، هادي 6 سنين، هادي 10. شفتو فيهم les tailles، فيهم les modèles. هادو 6 euros البنات، 6 euros. هادي ما تعطيش ماشي هي. هادي كاينين هادو حتى هما غزالين، les robes هكايا، شفتو البنات فيهم هكا في الابيض، فيهم في الكحل. فيهم هكا في الكحل وفيهم في ال rose، حتى هما 6 euros البنات، هانتوما 6 euros.